البرف. بيش الزاج الخاوي؟ هاي الزاج البرف ما شفت شيء. بعد ما بالمجال؟ برف، لا برف، ارقى طير بعرف. شوفوه عرف ما شفت شيء. يلا الجنايه. اعطينا واحد. يلا. طي واحد. لا الصبح تعال خاطر رايقك يومه. ايه رايقك. هشام الزاج البرف هشام. انت بيش تبيع الاشعل؟ بربع؟ اليوم انشرى. اليوم انشر هشام وياك. انا هم وياك. صحيح ليش هشام؟ حصل خالد هاي الزباله وراك، هذا حالك؟ هذا حالك. هذا حالك ايش صار بيك المركب هشام؟ هذا مال هيثم اريده بالثاني ما ينفع. هذا مزاد الجنايه مال زواج المزاد. هذا الباقي والزواج مات المسكين. هذا الباقي والزواج مات ام صاحب. باكل دقايق ايش كان يشتري ويلا ايش جاي راك لا وين ابو الجنايه؟ مزاد هاي زاد تشربون على العالم الطرق ب 2000 دينار الزود. جنايه وينكم تشربون على العالم؟ الزوج ب 2000 دينار. صيح بيه صيح. هاي الجنايه ما عليه صرف. هذا بالطيور. كل واحد يكلم 20 ورقه. تعال الجبار اللي يشتري هذا العراق قصور صورتك. وين باقي والزواج مالتك يا مسكين باكين يا الباكين وملصهين. طب المرض